عم نمشي مثل الساعة. تيك تاك تيك تاك تيك تاك تيك تاك تيك تاك تيك تاك بكل ساعة ساعة السماعة. وإذا ما بيغلط الواحد ما بيتطور، ما بيتقدم، ما بينجح، والإنسان بيتعلم من أخطائه. صح. هيدي المرحلة ما بعرف شو بعمل، يعني ما وصلت لها، وصلت لها لمرحلة إني جاهزة وحب وهيدا. أول شغلة بعملها بتركها للوقت. مؤمن جدا إنه الوقت بحل 75% من المشاكل. تيك تاك تيك تاك، الله الله ما أحلاك. okay. تيك تاك. دور أفراح غنوة، اجعل أيامنا حلوة. بحيي كل مشاهدين MC Gold TV على هالسهرة الحلوة اللي قضيناها نحن وياكم.